بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت ببسم الله روحي به اهتدت إلى كشف أسرار بباطنه انطوت، وصليت بالثاني على خير خلقه محمد من زاح الضلالة والغلت. إلهي لقد أقسمت باسمك داعيا بآج وماهوج جلت فتجلجلت، سألتك بالاسم المعظم قدره ويسر أموري يا إلهي بصلمهت. ويا حي يا قيوم أدعوك راجيا بآج أيوج جلجليوت هلهلت، بصمصان طمطام ويا خير بازخ بمهراش به النار أخمدت، بآج آهوج يا إلهي مهوج ويا جلجلوت بالإجابة هلهلت، لتحيي حياة القلب من دنس به بقيوم قام السر فيه وأشرقت. علي ضياء من بوارق نوره فلاح على وجهه سناء وأبرقت، وصب على قلبي شآبيب رحمة بحكمة